طلام الطرز الغرزه الاصيل الاصيليه، تفريشه ما شاء الله ديال الرفيع، عريقة لعشاق البلدي. كاينين ثلاثة ديال الطلامط فيهم لاستيك، تيلبسوا 2 متر و30، 2 متر، 2 متر، معاهم 10 د المخاد ديال 70. ها هي السفيفه ديالهم، شي حاجة معتبره، هذه قديمة عريقه، طرز الغرزه، ومعاهم 10 د المخاد وجوج مساند. قلنا 10 د المخاد ديال 70 وجوج مساند، كيقولوا لهم باسطه، بحال الشكل ديال الخديه، وهما يعني رق منها. اللي بغاهم 06 41 67 33 95. هذه جلسه قديمة اثرية لعشاق l'artisanat، اللي بغاهم.